عن هذه الفتن فكرة التشيع في زمن الخليفة علي بن أبي طالب رضي الله عنه. 1. كعب بن الأشرف. 2. عبد الله بن سبأ. 3. حيي بن أخطب. ترسل الإجابات عبر شريط رسائل SMS لقناة الخليجية تتضمن اسم الراسل ورقم الهاتف. والجوائز عبارة عن مجموعة من الكتب القيمة من مؤلفات الشيخ محمد الزغبي. 10 جوائز أسبوعية، والسحب يعلن يوم السبت من كل أسبوع في برنامج أضواء وأصداء. شمس الحقيقة قد تجلت في علاها، كل البرية تبتغي دوما هداها، تجلو الظلام وترتقي تلقي ضياها، كل البرية تبتغي دوما هداها، شمس الحقيقة قد تجلت في علاها، كل البرية تبتغي دوما هداها، تجلو الظلام وترتقي تلقي ضياها، تحلو الحياة بنور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم وحلقة جديدة من حلقات أضواء وأصداء. نعود للتواصل معكم بعد انقطاع الأسبوع الماضي. كان شيخنا الفاضل الشيخ محمد الزغبي كان مسافرا في المملكة العربية السعودية، وكان عندنا أمل أن يتواصل معنا هذا الأسبوع. سيكون معنا بإذن الله قدر الاستطاعة حسب حالته الصحية، لأنه أجهد أو شعر بالتعب منذ قليل في حلقته في قناة الرحمة. نتمنى إن شاء الله يتواصل معنا بعد قليل. نرحب بكم مشاهدينا الكرام، ونرحب بضيفينا في هذه الحلقة. في الفقرة الأولى الأستاذ محمد حمدي، الباحث في مجال مقارنة الأديان. أهلا بك يا أستاذ محمد. أهلا بك. وأيضا نرحب بالزميل العزيز الأستاذ معاذ عليان، أيضا الباحث في مجال مقارنة الأديان. أهلا بك يا أستاذ معاذ. أهلا بك. أهلا بك. مشاهدينا الكرام، نبدأ بالفقرات المعتادة، يعني لأننا لم نتواصل في الأسبوع الماضي، فكل من كانت له جائزة في الأسبوع الماضي تقريبا استلم الجائزة من استوديو القناة. لكن عندنا سحب على سؤال المسابقة الذي استمر على مدى أسبوعين، وهو السؤال الذي كان يقول: المعروف أن غزوة خيبر وقعت في العام 7 الهجري، وبها تمكن الرسول صلى الله عليه وسلم من طرد اليهود من المدينة، فمن قائد المسلمين في هذه الغزوة؟ كانت الإجابات اختيارية ما بين سيدنا علي بن أبي طالب أو خالد بن الوليد أو زبير بن العوام. الإجابة الصحيحة طبعا كما هو معلوم علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه. وصلتنا مجموعة كبيرة من الرسائل. الإجابة الصحيحة كانت سيدنا علي 198 إجابة. باقي الإجابات توزعت، أو الإجابات الغير صحيحة كانت خالد بن الوليد وزبير بن العوام. المهم أن الفائزين من المتسابقين الذين أجابوا بإجابة علي بن أبي طالب هو من قاد غزوة خيبر لطرد اليهود من المدينة المنورة. أسماء الفائزين نعلنها بعد السحب. الأول زياد مصطفى زينو من المملكة العربية السعودية، زياد مصطفى زينو من المملكة العربية السعودية. الثاني محمد وليد محمد من مصر. الثالث رمضان محمد علي كريم أيضا من مصر. الرابع عمار وليد محمد. الخامس محمد الششتاوي. السادس أو السادسة إيمان كمال محمد، كل هؤلاء من مصر. أيضا السابعة أماني خليل عبد الغفار. مرسي أحمد مرسي. محمد خالد البنا. والمستمعة الدائمة أو المشاهدة الدائمة لقناة الخليجية الحاجة أميمة. هذه أسماء الفائزين، ستعلن على شريط الرسائل حتى الآن مع الزميل سليم. نهنئ الفائزين، والفائزين كما تعلمون يفوزون بجوائز قيمة، مجموعة كتب من مؤلفات فضيلة الشيخ محمد الزغبي تقدمها دار الحكمة وأيضا دار التقوى للنشر والتوزيع. نتمنى التوفيق لباقي الفائزين أو لباقي المتسابقين في الحلقات القادمة. نعلن عن سؤال مسابقة اليوم معكم مشاهدينا الكرام، ثم نعود ونواصل معكم الحوار بعدها مباشرة. سؤال مسابقة أضواء وأصداء: من هو اليهودي
الذي أثار الفتن في عهد الخليفة عثمان بن عفان رضي الله عنه، حتى تمخضت عن هذه الفتن فكرة التشيع في زمن الخليفة علي بن أبي طالب رضي الله عنه. 1. كعب بن الأشرف. 2. عبد الله بن سبأ. 3. حيي بن أخطب. ترسل الإجابات عبر شريط رسائل SMS لقناة الخليجية تتضمن اسم الراسل ورقم الهاتف، والجوائز عبارة عن مجموعة من الكتب القيمة من مؤلفات الشيخ محمد الزغبي، 10 جوائز أسبوعية، والسحب يعلن يوم السبت من كل أسبوع في برنامج أضواء وأصداء. شمس الحقيقة قد تجلت في علاها، كل البرية تبتغي دوما هداها، تجلو الظلام وترتقي تلقي ضياها، كل البرية تبتغي دوما هداها. نعود بكم مشاهدينا الكرام لمواصلة الحوار في أضواء وأصداء، وفي هذه الحلقة كما قلنا معنا موضوعات متعددة وهي قضايا شائكة بالفعل. نبدأ الأستاذ معاذ الأول، تعرف إجابة هذا السؤال؟ اليهودي الذي أثار الفتن في عهد سيدنا عثمان وسيدنا علي؟ عبد الله بن سبأ. انت بتجاوب للناس. مش هنديك جايزه. مشاهدينا الكرام، يعني بالتاكيد الكثير منا يعرف او يسمع عن جبهه تسمى جبهه علماء الازهر. باختصار، هذه الجبهه تاسست في مدينه القاهره عام 1946 واشهرت برقم 565 لسنه 1967 قبل تاسيس مجمع البحوث الاسلاميه، ثم توقفت في اواخر الثمانينيات وعودت نشاطها عام 1994 وتولى ادارتها وقتها الدكتور محمد الطيب النجار رئيس جامعه الازهر الاسبق. دخلت هذه الجبهة في عدة صراعات مع محافظ القاهرة وأيضا مع شيخ الأزهر الراحل الدكتور محمد سيد طنطاوي، انتهت بإغلاق هذه الجبهة بشكل نهائي منذ عام 2000. بدأت جبهة علماء الأزهر تعود للظهور من موقع جديد، أعتقد أنه من دولة الكويت. هذه الجبهة طبعا بها مجموعة من العلماء المعروفين، الدكتور يحيى إسماعيل، الدكتور العجمي الدمنهوري، الدكتور محمد عبد المنعم البري، وكان طبعا رأسها في فترة سابقة الشيخ الأزهر عبد الحليم محمود. هي الحقيقة هذه الجبهة لها نشاطات كثيرة، لكن فاجأتنا هذا الأسبوع ببيان قوي جدا، بيان بيقول جبهة علماء الأزهر تشن هجوما عنيفا ضد البابا شنودة. احنا هنعرض الموضوع من زاوية متابعتنا الإخبارية لما يحدث من قضايا تهم المسلمين في كل مكان. هنكون يعني في شيء من الحيادية في عرض الخبر، لكن احنا حبينا نجيبه للمشاهدين علشان يطلعوا على كل ما يجري حولهم. بتقول الخبر بيقول شنت جبهة علماء الأزهر هجوما حادا وغير مسبوق على البابا شنودة بابا الإسكندرية، واتهمته بالإشراف شخصيا على العشرات من مراكز التنصير المنتشرة في أنحاء مصر والتنكيل بالأقباط الذين يدخلون الإسلام وتعذيبهم حتى يعودوا إلى النصرانية، وكذلك التستر على فساد قساوسة متهمين بالتحرش الجنسي. الجبهة قالت في بيان نشر لها على المواقع الإلكترونية الخاصة بالجبهة، وأيضا نشر على تقريبا على كل المواقع الإلكترونية وتناولته صحف كثيرة، قالت إن شنودة للأسف الشديد لم يدع معلما من معالم الاعتداء على حرمة الأمة وحقوقها بغير اعتداء واستخفاف يجعل من رقة وسمو الخطاب معه إساءة لمعالم الحق. وأضافت أن البابا رضي لنفسه أن يكون رئيس عصابة صادفت من الدولة عجزا وانشغالا فسولت له نفسه الإغال في نهش أجساد وحرمات الحرائر والأئمة الكرام، فهو لا يزال مختطفا للسيدتين المسلمتين ماري عبدو زكي التي كانت زوجة للقس نصر عزيز كاهن كنيسة الزاوية الحمراء، وكذا السيدة الصابرة المحتسبة وفاء قسطنطين التي كانت زوجة للكاهن يوسف راعي كنيسة أبي المطامير، ولا يزال يحكم سيطرة الإجرام عليهما سيطرة لا مثيل لها إلا في أعراف المجرمين المغلين في الإجرام، هكذا يقول البيان. تابع البيان مجموعة من القضايا الأخرى المعروفة وركز بشكل أساسي على قضايا التنصير في مصر في مواقع كثيرة، منها مواقع خلف مزارع دينا في طريق مصر الإسكندرية الصحراوي، وأيضا موقع آخر في الكيلو 10 طريق السويس، وأيضا منطقة اسطبل العنتر في مصر القديمة. وعددت مجموعة أخرى من الأخطاء، وهي الهدف من هذا الموضوع في البيان بتقول: هل نأمل بعد هذا من شنودة أن يصحح من الأمة والدولة